يا صباح الخير، حبوا نفسكم جدا واعرفوا انكم ما تتعوضون. اعرفوا ان شكلكم مميز وصوتكم وطريقة كلامكم وطريقة نقاشكم والعقل والجنان اللي فيكم، ولما تكسون ولما تكونون حنينين على اللي قدامكم. لا تخلون هذا موضع غرور، خلوه يبقى عن اقتناع. انت لا قليل ولا رخيص في حياة احد، انت غالي جدا وعزيز جدا واحلى مما تتخيل. لا تسمعون لاحد يقول لكم كلمة سيئة ولا يقلل منكم. لا تسمحوا لاحد يزرع جواكم غير الورد يا جميلين. وفي الختام لا تنسون اللايك والسبسكرايب والشير لعلها تصل لأحدهم في الوقت المناسب. شكرا لاستماعكم، شكرا لإعطائي من وقتكم، في أمان الله.